يمكن نتفاداوه، يمكن ما يبقى يتخلق حتى شي مولود جديد مصاب بالثلاسيميا اذا تم برنامج الفحص قبل الزواج، واحد التحليله يعني عاديه ما تتكلفش اكثر من 300 درهم، اللي تتبين لنا واش هاد الام وهاد الاب المقبلين حاملين للسمه، تكون بصحه جيده ولكن جينيا حاملين واحد السمه اللي تتخلي تنقل المرض اذا تلاقاو جوج حاملين. الثلاسيميا اللي هي واحد المرض اللي فقر الدم داك الحاد اللي هو صعيب بزاف معنويا وماديا، ومعاناة هي قاصحة بزاف باش تيخلقوا عندك ثلاثة الوليدات كلهم تيزيدوا الدم كل 20 يوم، قاصحة. يمكن نتفاداوه، يمكن ما يبقى يتخلق حتى شي مولود جديد مصاب بالثلاسيميا اذا تم برنامج الفحص قبل الزواج، واحد التحليله يعني عاديه ما تتكلفش اكثر من 300 درهم، اللي تتبين لنا واش هاد الام وهاد الاب المقبلين حاملين للسمه، تكون بصحه جيده ولكن جينيا حاملين واحد السمه اللي تتخلي تنقل المرض اذا تلاقاو جوج حاملين. الثلاسيميا اللي هي واحد المرض اللي فقر الدم داك الحاد اللي هو صعيب بزاف معنويا وماديا، ومعاناة هي قاصحة بزاف باش تيخلقوا عندك ثلاثة الوليدات كلهم تيزيدوا الدم كل 20 يوم، قاصحة.